السلام عليكم. تصريحات مدرب، يعني ما فعله فليك ترفع له القبعة أمانة، بالرغم من خط وسط غايب بالكامل تماما، ديونغ، جافي، جاندوغان، أولمو، بيدري اللي لعب شوي، واعتمد على لاعبين يعني برتال 17 سنة، كاسادو 20 سنة، وخرج منتصر من أصعب ملعب، ملعب الخفافيش المستايا. يعني أمانة بالعناصر اللي موجودة وبالعوامل اللي موجودة ببرشلونة بهالعقلية قدر يسوي كل اللي انت شفته بالمباراة. ممكن مو هو الأفضل، نحن رح نطمح للأفضل ليكتمل التشكيل، بس عقلية هي هي اللي بيحتاجها برشلونة، رجل يستطيع الفوز تحت كل الظروف ولا بيتدمر ولا بيشتكي. وإن شاء الله سيكون لنا كلمة والقادم أجمل مع فليك. شيل بابا كتالونيا.